تمنينا لو يعني الناس كامل يكملوا هكذا نهاية الموسم ومن بعد le bilan وكذا. donc c'est une décision اتخذت من la direction، هما اللي تقدر تسقسيهم على هذا الشيء علاش وكيفاش. حنايا من جهتنا عنتر يحيى ولا اي مسؤول ولا اي لاعب ولا اي عامل، عملنا باحترام يعني متبادل، كل الناس نحترموهم وكل الناس يعني اعطينا لهم قدرهم، حتى الناس كامل يعني كل واحد يعني في المهمة تاعو كان في المستوى. انا نظن هذه الامور هذه يعني ساعات انه.